توقع مباراة اليوم. مباراة اليوم راح تكون حربية نارية الصراحة، مليئة بالإثارة والأحداث، لأن الفريقين ما قاصرين. ريال مدريد، ريال مايوركا. اليوم توقعي راح يكون ريال مدريد راح يخسر، ريال مايوركا راح يفوز. احفظ الفيديو يمك واحفظ حسابي يمك وارجع لي بعد المباراة. جماعة ريال مدريد، اعذرونا، هاي ما بيها مجاملات. ريال مايوركا هالمرة شاد حزامه عليكم، هالمرة راح تخسرون. تمام، احفظ الفيديو يمك واحفظ حسابي يمك وارجع لي بعد المباراة. ريال مدريد يخسر، ريال مايوركا يفوز. مباراة راح تكون صعبة على الطرفين وبيها هواية أحداث وبيها إثارة وحلوة وقوية. تابعوها بال10:30 بالليل.